صباح الخير أيها الأصدقاء، نعود ونأخذ درس خاص بالتواريخ. توصلنا إلى درس 634 وهنا لدينا التاريخ شكله مميز. لدينا التاريخ الأول والتاريخ الثاني، وإذا تم علاقة طرح عادية بين A ناقص B نلاحظ أنه مباشرة أعطانا 5 أيام فاصلة 1 ساعة. فإذا هي عبارة عن دالة؟ لا، إنها عبارة عن تنسيق موجود ضمن التنسيقات المتخصصة. تم تسجيل هذه العبارة لكي نحصل على هذا النص، وهو عالج موضوع إذا كان يوجد يوم يتم وضع يوم فاصلة ساعة، وإذا كان يوجد ساعة فقط. نلاحظ هذا التاريخ مثل التاريخ السابق لكن الفرق بينهما ساعات، فإذا نأخذ الساعة فقط. فإذا في الخلية C2 تم وضع هذا التنسيق فقط، تم وضع عبارة ساعة وتم أخذ فرق الطرح كبس فقط الH فقط الساعة. أما إذا تم وضع ويوجد فرق أيام، نلاحظ أن هنا اليوم، نلاحظ أن اليوم هنا في القوس الكبير، والقوس الكبير يقول أن اليوم هو أكبر من 1. فإذا إننا سوف نعالج هذا الموضوع ونأخذ التنسيق الأكبر الذي يعالج اليوم. فإذا نحصل أن اليوم أخذ الليل رقم 5 والساعة أخذت رقم 1. لنذهب إلى الملف التنفيذي ونرى ماذا تم الحصول عليه. لنتابع ونرى. هذا هو الملف التنفيذي. نلاحظ هنا نحن نحصل على علاقة طرح A ناقص B، وهنا نحصل على علاقة طرح. وإذا تم وضع التنسيق نلاحظ أنه أخذ التنسيق المكتوب في الأسفل، لذلك حصلنا على النص مع الرقم، وهي برمجية جميلة جدا ومفيدة لكل شخص يحب أن يرى النتيجة بعيدة عن الدالات. شكرا لمتابعتكم. لنرى التنفيذ هنا من 20 ل 19. إذا أحببنا أن نعطيه رقم 6 لاحظ اختلفت الأيام. أما هنا إذا أحببنا 27 نعطيها 28 نلاحظ اختلفت إلى 6 أيام. وفي النهاية كما مثل العادة أحببت أن أذكركم بميزة اليوتيوب لاختيار اللغات. من إعدادات اليوتيوب يمكن أن نختار إحدى 18 لغة التي تم ترجمتها من خلالي، أو نختار إحدى 140 لغة الموجودة في الترجمة الفورية عن طريق اليوتيوب. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في ميزة جديدة ومعلومة جديدة إن شاء الله تكون مختلفة عن التواريخ. أصبحت كذا درس يوجد له كتاريخ. لا أذكر الدرس التالي ما هو. نلتقي غدا إن شاء الله.